انت يا اللي راك شاد الاراضي الزراعية وشاد الفيلات، على بالك باللي هذاك حق خواتاتك وخوتك. وعندما تلاقي الله جل وعلا، كيفاش تلاقي ربي؟ انا من هذا المنبر، اتقي الله في نفسك، راجع نفسك. وإذا كان في عمرك 50 سنة، 70 سنة، توب إلى الله. إذا كان عندكم الأراضي الزراعية أو عندكم التراب تاع البنيان، أقسم أقسم، كل واحد أعطي له حقه. الصلاة على النبي عليه الصلاة والسلام، وخليك من هذه العداوة. ما تهدرش مع خوتك على جال مترة، وخواتاتك ما تهدرش معاهم، كليت لهم حقهم. اتق الله يا أخي، اتق الله في نفسك قبل ما يفوتك الأوان. وهذا الفيديو بارطاجيوه احبابي، لعل وعسى يلحق لهؤلاء الناس الذين ياكلون اموال الناس بالباطل، ومن بعد تروح تحط راسك في القبلة. اتق الله في نفسك، واش راك دير؟ رجع.